أنا في هذه الحالة المزدوجة هي H 3 O plus H2. المؤكسيد بطبيعة الحال في الحالة هو H3O plus اللي هو أيون الهيدرونيوم كنا تكلمنا عليه، والمختزل هو غاز الهيدروجين. نعطيو نصف المعادلة ديالها. عندنا كان ندير المؤكسيد H3O بلس نفس الفكرة، ونديرو هنا نقاط وغادي يعطينا H2. كنقلبو بطبيعة الحال على عدد الإلكترونات والتوازن ديال هاد المعادلة. نصف المعادلة بالضبط، يعني ليست معادلة ولكن هي نصف معادلة. كنلاحظوا اولا واحد الحاجه، ان على اليسار ديال هذه المعادله عندنا الاكسجين، بينما على اليمين ما عندناش الاكسجين، فقط الهيدروجين. اذا هذه المعادله مهما درت هنا عدد 2 3 10 100 مليار عمرها غادي تكون متوازنه، لان هذا العنصر الاكسجين خاصو يكون ايضا على اليمين. الوغ شنو كنديرو؟ كنزيدو الماء، عنصر الماء كنقدروا بالنسبة للمعادلة أو نصف المعادلة ديال الأكسدة اختزال نزيدو جوج ديال العناصر. نقدروا نزيدو H2O اللي هو عنصر الماء، أو نقدروا نزيدو أيون H بلس. دونك هادو كنقدروا نزيدوهم باش نوازنوا المعادلة ديالنا. نشوفوا دابا التوازن ديالنا. دونك دابا ولا عندنا الاكسجين على اليسار، الاكسجين على اليمين، الهيدروجين على اليسار، الهيدروجين على اليمين. شوفوا دابا التوازن ديالها. بالنسبه للاكسجين هنا عندنا ذره واحده ديال الاكسجين، على اليمين عندنا ذره واحده، دونك مزيان. نشوفوا دابا الهيدروجين. الهيدروجين على اليمين عندنا 4 ديال ذرات الهيدروجين، وعلى اليسار عندنا 3 ذرات الهيدروجين. غادي نحاولوا مثلا، غادي نضرب هنا في جوج، لان ما نقدرش الاعداد او الاعداد ديال التناسب ما نقدرش نضرب في واحد على جوج، او لا يعني ما نقدرش نضرب في عدد كسري. دونك يا اما واحد يا اما جوج يا اما ثلاثة يا اما 10 17 20، دائما اعداد موجبه تنتمي الى n. دونك انا ضربت في جوج ونشوف واش وقع عندي التوازن. نحسبوا الهيدروجين، عندنا جوج في 3 هي 6 ديال الهيدروجين، دونك عندنا 6 ديال الهيدروجين. على من عندنا هنا جوج ديال الهيدروجين وهنا جوج ديال الهيدروجين، اذا غير ما كاينش توازن. دونك هنا كنفكروا يا اما نضرب هنا في جوج او لا نضرب هنا في جوج. انا غادي ناخذ ليتيل، غادي ناخذ جوج هنا، غادي يولي عندنا جوج في جوج ديال الهيدروجين هي 4 ديال الهيدروجين. اذا في المجموع هنا ولا عندنا 6 ديال الهيدروجينات. اذا ولا عندنا التوازن لعنصر الهيدروجين، 6 الهيدروجين 6 الهيدروجين. شوفوا دابا التوازن ديال الاكسجين. على اليسار عندنا هنا ما مكتوبش، ولكن هنا بحال الا عندنا واحد الواحد هنا مخبي. يعني هاد الاكسجين عندنا ذره واحده ديال الاكسجين، دونك منين ضربنا هنا جوج الجزيئه دونك يولي عندنا جوج ديال الاكسجين، دونك جوج ديال الاكسجين على اليسار. هنا عندنا بطبيعة حتى هنا وحده، ولكن معامل التناسب هو جوج، اذا جوج في واحد غادي يعطينا ايضا جوج ديال الاكسجين. اذا عندنا التوازن ديال عنصر الاكسجين على اليسار وعلى اليمين. اشنو بقى لينا دابا؟ بقى لينا فقط اننا نديرو التوازن ديال الشحن العناصر. مزيانه. التوازن ديال الشحن هنا كيبان لينا ان الشحنه اللي على اليمين تساوي صفر، والشحنه اللي على اليسار عندنا جوج عندنا شحنه هنا موجبه مع معامل التناسب جوج، دونك كنديرو جوج في بلس، دونك غادي تعطينا شحنه دو بلس.
قلنا اللي من هنا كاين الشحنة تساوي صفر، إذا العدد اللي خصنا نديرو هنا هو جوج، بحيث غتولي لنا جوج زائد جوج ديال الشحن سالبة، لأن الإلكترون عنده شحنة وحدة سالبة، دونك جوج في ناقص، ولا جوج ناقص جوج ديال الشحن موجبة جوج ديال الشحن سالبة، إذا تساوي صفر. إذا ولا عندنا تكافؤ ديال أو التوازن في هذه المعادلة هذه، ونستنتج أن هذه المعادلة هذه هي نصف معادلة ديال الأكسدة اختزال ديال المزدوجة H3O plus H2. اوكي، اذا هذه نصف المعادلة ديال الأكسدة اختزال ديال هذه المزدوجة هذه. بون، نزيدو شي وحدة أخرى. عليه نشوفو مثلا هاد الثالثة. نشوفو ام ان المنغنيز او 4 moins Mn 2 plus. بغينا نديرو نصف المعادلة ديالها، دونك نعيد Mn كنكتبو المؤكسد هو الأول زائد شوية ديال الإلكترونات غادي يعطينا المختزل هو Mn 2 plus. اوكي، اول حاجه كنلاحظوا هنا ان عنصر المنغنيز عندنا هنا، عنصر المنغنيز عندنا على اليسار مزيان، ولكن هنا الاكسجين على اليسار وما عندناش الاكسجين على اليمين. اذا خاصنا لا بد نزيدو هنا كما قلنا غادي نضيفو هنا عنصر الماء H2O لموازنة المعادلة. الوغ ولا عندنا الأكسجين ولكن تزادنا على اليمين عنصر الهيدروجين، بينما على اليسار ما عندناش عنصر الهيدروجين. إذن في هذه الحالة غادي نحتاجو أننا نزيدو أيضا على اليسار. في هذه الحالة ما غاديش نزيدو الماء، ولكن غنزيدو أيون H+، لأنهم محتاجين فقط عنصر الهيدروجين. ونبداو دابا نديرو التوازن ديال هذه المعادلة. باش غادي نبداو مثلا بالاكسجين. نبداو بالاكسجين. الاكسجين هنا على اليسار عندنا 4 ديال الاكسجين، 4 ديال ذرات الاكسجين، بينما على اليمين عندنا فقط وحده. نجيو مثلا ونضربو هنا في 4، لأن 4 ديال الأكسجين، ولكن تبدلات ولا عندنا هنا 4 في جوج ديال الهيدروجين، إذا ولاو عندنا هنا 8 ديال الهيدروجين. إذا على اليسار خاصنا حتى هما يوليو 8، دونك غادي نضرب هنا في 8، ولاو 8 الهيدروجين مزيان. بالنسبة للهيدروجين الأكسجين عندنا 4 ديال الأكسجين، مزيان. المنغنيز عندنا ذرة وحدة، مزيان. نشوفو دابا التوازن ديال الشحن. اللي على اليمين عندنا جوج ديال الشحن موجبة، راه نكتبها هنا لتحت باش تكون باينة، دونك جوج ديال الشحن موجبة. وعلى اليسار عندنا 8 ديال الشحن موجبة زائد واحد العدد في الإلكترونات، يعني على حسب العدد اللي خاصني ندير هنا، بحيث المجموع ديال هاد 8 موجبة وهاد العدد ديال الشحن السالبة خاصو يعطينا جوج. العدد اللي نقدروا نديرو هنا الا درنا مثلا واحد، نديرو امثله.
إلا خدينا درت هنا جوج إلكترونات، الوغ غادي تولي عندنا الشحنة هنا هي 2 موان، وهنا 8 بلس غتولي 8 زائد جوج ناقص غتعطينا 6 بلس، و 6 بلس كنعرفوها ما كتسواش 2 بلس. إذا العدد اللي غادي ناخد هنا هو ندير جوج غتعطينا 6، ندير 3 غتعطينا أولا. الوغ بشوية بشوية كيبدا كيبان لينا أن هنا إلا درت 6 ديال الإلكترونات غيولي عندنا هنا 8 موجبة وهنا 6 سالبة، 8 موجبة و 6 سالبة يعطيونا جوج ديال الشحن موجبة. إذا هنا في الوسط اللي هي كتجاوب لينا على التوازن ديال الشحن. ونقدروا نعاودو نرجعو لهنا ونفيريفيو. على اليسار عندنا جوج ديال الشحن موجبة، على اليمين وي نسيت هنا واحد الشحنة سالبة هنا. داكوغ، دونك ماشي 6 ولكن غيخصنا غير وي ما غاديش خصنا 6 لأنه ديجا عندنا وحدة. دونك هنا أنا نصلح أنا دغيا دونك هنا اون فيت عندنا واحد الشحنة سالبة ديال ام ان او 4 موان. دونك اون فيت هنا غيخصنا فقط 5. وغادي نجي وغادي نحطها هنا وغادي نديرو الحساب. داكشي علاش قلنا اون فوا سالينا المعادلة ما فيها باس نعاودو نفيريفيو بلا الشحن راه مزيانة والعناصر مزيانة. دونك عندنا 8 ديال الشحن موجبة، وحدة سالبة، 8 ناقص 1 تولي 7. عندنا 7 ديال الشحن موجبة و5 ديال الشحن سالبة. 7 موجبة زائد 5 سالبة، بطبيعة الحال غادي يعطيونا جوج ديال الشحن موجبة. إذا هاد نصف المعادلة مزيانة.